السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह रूम का हमारा चौथा रुकू है जी। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ضرب لكم ضرب لكم مثلا من أنفسكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت هل لكم مما ملكت أيمانكم أيمانكم من شركاء فيما من شركاء فيما رزقناكم رزقناكم فأنتم فيه فأنتم فيه سواء سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون لقوم يعقلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين وما لهم من ناصرين فأقم وجهك للذين فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه
ثم إذا أذاقهم ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون وما آتيتم من ربا يربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون الله الذي
خلقكم خلقكم ثم رزقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يحييكم هل من شركائكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى عما يشركون عما يشركون